السلام عليكم. المهم في هاد ال part الثانية غادي ندويو على المشاكل اللي كاينين عند معظم les traders. اول حاجة هو انهم كيعياو، يعني مثلا فاش كتجلس واحد ال période طويلة قدام ال chart كيكون عندك واحد كتجيك واحد la fatigue، كتعيا بكثرة ما كتجلس وكت analyser وكدير واحد ال effort ذهني. الحاجة الاخرى هي انه ديما كتقول بلي انه عندك مشكل في ال système، يعني عندك مشكل في la stratégie، وكتبقى تدخل ديما اليوتيوب وكتفرج في واحد الدورات طويلة وكبيره باش انك نتايا ديما تحاول تمشي لداك النظام اللي كيكون parfait، يعني مثالي، وهذا الشيء راه ما كاينش. الحاجة الاخرى هو انه ما كت accepter ش انك نتايا تخسر، ديما كتبغي تربح، وهذه راه ما كايناش. اي بيع وشراء، اي business، اي حاجة فيها الربح وفيها الخسارة. الحاجة الاخرى هي انك انت كتقارن راسك بالناس الاخرين، يعني المقارنة بالاخرين هي واحد الحاجة اللي كتخلي انه ال trader انه يدير بزاف ديال الاغلاط في حق الفلوس اللي عنده ولا ال compte اللي عنده. مثلا يشوف شي صاحبو مثلا ضرب مليون في نهار وديك ضربه حظ، او انه يشوف شي صاحبو مثلا كحل على العاقه ولا يدخل انستغرام يشوف les stories وهادي وهادي، وكيبقى يقارن راسو بالناس الاخرين وكيقول حكا راه خاصني حتى انا ندير، وفي الاخر كيغرق في واحد الدوامة اللي ما كتساليش. donc الحل ديال هادي هو انه ديما تقارن راسك نتايا مع راسك ديال البارح، ماشي مع عباد الله. الاستمرارية في التعلم، يعني ديما كتبغي تتعلم او انك كتعلم وما كتطبقش، يعني نتايا كتبقى تدخل اليوتيوب وكتبقى تتعلم وما كتطبق حتى شي حاجة من داكشي اللي تعلمتي، او انك غير كتقرا وانت بحال قلتي كتبغي تهرب من الواقع ديال انك نتايا ت appliquer وتجيك disappointé، تجيك واحد خيبه امل. donc الاستمرار في التعلم بحال قلتي نتايا ما م accepter ش انك انت تعوم، بحال قلتي واحد كيبقى يقرا على العومان وما كيمشيش كيعوم. donc التعلم هو مزيان، ولكن في حدود انك انت تتعلم وتحبس وت appliquer. après فاش تلقى مشاكل كت catégoriser دوك المشاكل اللي عندك، واش في ال psychologie ولا في ال money management ولا في la stratégie. donc كنحاولوا كل وحده نعطيو ليها حقها وصافي. ديما الحلم بايجاد السر، ديما كتقول باللي انه راه كاين واحد السر ديال شي واحد خدام ب la stratégie profitable 100%، ما تيخسر ما تيدير حتى شي حاجة، ديما رابح ديما رابح. وهاد القضية راه ما كايناش، كاع الناس كيخسروا في ال trading وكاع الناس كيربحوا. يعني اللي كيربح راه كيكون عنده واحد ال plan، واللي كيخسر راه ما كيكونش عنده واحد ال plan. يعني ملي كنقول لك انا كاع الناس كيربحوا، يعني اللي فهموا القالب من الاخر، اللي فهموا القالب بهاد اللغة العامية راه هما اللي كيربحوا، اللي ما فهموش راه كيبقاو ديما يخسروا وكيقولوا باللي راه هادشي راه ما فيهش الفلوس. الحاجة الاخرى هي انك ديما كتامن بالارقام بشكل سطحي، يعني كتقول مع راسك باللي انه comme quoi انا باللي بغيت 80% win rate، بغيت واحد اربعة الخساره، اربعة الربحات عاد نتلاقى مع خساره، فهمتي؟ ديما كتامن بالارقام والواقع كيعكس داكشي. الواقع فيه up down، فيه طلع هبط. يعني مثلا دابا نعطي لك مثلا واحد la stratégie مثلا 70% win rate ديالها، نتايا مثلا فاش كتجي كتربح كتخسر واحد ال période، ولكن راه الا كملتي تقدر انك توصل لواحد ال période حتى تفوت تاع 70، ديك 70% win rate. يعني الارقام ما يكونوش ديما هما اللي عليهم la base، كاينين شي حوايج اخرين ما تيتقراوش اولا يعني كيكونوا في محتويات اللي بحال قلتي غابره. Stress هو واحد الحاجة اللي vraiment خايبة. فاش كت stresser حيت انت يا كتداول بفلوس كبر منك، اولا خايف انك انت تخسرها، اولا ما كت accepter ش انك تخسر، يعني stress كيخليك انك دير بزاف تاع المشاكل وسط ال chart. داكشي علاش انه حنايا automatiser نا ال système ديال انك انت كتخدم بال AI، يعني ال AI كي analyser، ال expert advisor كي exécuter، وواحد ال expert advisor اخر كي traquer لك les trades. يعني نتايا بحال قلتيها كتورك على البوطونه وكتشوف داك l'analyse الا عجبك logiquement بحال ما هكا كتقدر ت exécuter وكتخليه، donc ما كتبقاش تشوف بزاف ال chart. هادي انك ت stopper trading لواحد ال période هادي خايبه. يعني مثلا انك انت تبدا السيمانة ديالك مع تخسر النهار الاول وتحبس، لا، خاصك trader كل نهار، ما تعرف السيمانة في الاخر تخسر اثنين يجي ثلاث تربح، الخميس تربح، الاربع تربح، والجمعة حتى هو تربح، وفي الاخر تقول تندم تقول وا انايا راه السيمانة كانت عندي ديزا زوينة وانايا غير بسبب اثنين خسر ليا النهار ديالي. donc لا. خاص ديما انك نتايا تريدي كل نهار اولا حتى تلحق لك ال target الاخر. على العموم كاينين يعني هادو هما اللي بحال قلتي المشاكل اللي كاينين عند les traders. ولكن دابا هادشي بحال قلتي بشكل عام، ولكن كاينين شي مشاكل بحالاش كيكون شي انسان موظف، يعني مثلا déjà كيعرف ال trading ولكن ما عندوش داك الوقت ديال انه ياناليزي و exécuter. Donc هذا حنا من بين المشاكل اللي كيطراو لهم، كيطراو les traders. Donc داكشي علاش صوبنا واحد ال système يقدر appliquer ديك la stratégie هو نيت اللي قاري، سواء ال ICT، ال SMC، ال price action، اليوت، الفيبوناتشي، اي حاجه. الحاجة الاخرى هي انه ما كيكونوش عندك بزاف تاع الفلوس باش تشري انه الكورسات اللي كيكونوا غاليين، اللي دايرين مثلا ب 10000 درهم، 20000 درهم، يعني mentoring 1 to 1. الحوايج الاخرين لانه اللي كيكونوا في الغالبية هو انه ما كيكونش عندك الوقت باش انك نتايا تريدي انك تاناليزي. Donc حنايا هاد المشاكل كاملهم فيكسيناهم في هاد l'académie، حيت كامل هاد الخدمة تنديروها بال AI، وغادي يكونوا فيديو تشوفوا الخدمة كيفاش دايره.